السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم إن شاء الله غادي نشوفوا لي سويت أريثميتيك. ألوغ شفنا في الحصة الفايتة شفنا سويت جيومتريك وقلنا أن لا غيزون كيكون بالضرب. ألوغ قلنا سويت أريثميتيك هي كيكون لا غيزون هو الجمع أو الطرح. إكزومبل، ألوغ عندنا إكزومبل واحد جوج. ألوغ نكتبو ألوغ نمحيو هكا. ألوغ حنا نديرو كاع لا غيزون دو، نديرو حنا دو أ بلس دو هي تخوا، تخوا بلس دو زائد هاكاك صافي تمام. الوغ إلا جينا نشوفو هنايا واحد زائد جوج شحال؟ تلاتة. تلاتة زائد جوج هي خمسة. خمسة زائد جوج هي سبعة. سبعة زائد جوج هي تسعود. تسعود زائد جوج هي حداش. هادي كما كنشوفو أن واحد جوج تلاتة واحد تلاتة خمسة سبعة تسعود حداش هي اون سويت اريثميتيك. علاش؟ لان عندها لا غيزون فيه البلوس ولا او اكزومبل اخر فيه الموان بحال 10 9 8 7 6 5 4 اكسيتيرا. لا غيزون ديال هذا هو موان زان موان زان موان زان موان زان. سي بيان. الوغ هذا كتسمى سويت اريثميتيك، يعني كيكون عندها الموان ولا البلوس. الوغ سي بيان. هذه هي باش نفهموها اكزاكتومون مزيان. الوغ نشوفوا كيفاش كنمونطريو ان واحد سويت في ان انها اريثميتيك. تبع معايا اشنو كنديرو؟ كنهزو في ان بلس 1 كنقصوا لها في ان خاصها تعطينا ار وهو لا غيزون دو. بحال قلتي اكزومبل درتي 3 ناقص 2 خاصها تعطيك 2، 5 ناقص 3 خاصها تعطيك 2، ديما اللي تابعه خاصها تعطينا 2 كما كتشوفوا هنايا. وهذا ار خاصو يكون ابارتيان ا ار كما كنقولوا انها سويت اريثميتيك. الوغ الا جينا اكزومبل نقولوا هذه في 0 في 1 في 3 في حتى لو في ان، هذه نسميوها في ان. اش كتبع في ان؟ في ان بلس 1 صافي. في ان بلس 1 الا درنا في ان بلس 1 نقصنا لها في ان غتعطينا ضروري جوج. علاش؟ الا في ان بلس 1 هي 11 ناقص 9 غتعطينا جوج، غتعطينا لا غيزون ار تعطينا 2 صافي. من هنا جات هاد العلاقه ديال في ان بلس 1 ناقص في ان كتعطينا ار. سي بيان. الوغ نديرو بوتيت اكزومبل باش اننا نابليكيو هادشي اللي شرحنا مزيان. الوغ نشوفو واحد اكزومبل هنايا. الوغ غنديرو او ان بلس 1 كيساوي لنا او ان ناقص 1 على او ان زائد 3. سي بيان. وعطينا او 0 ايكال 0 صافي. عطينا في ان كتساوي او ان بلس جوج على او ان بلس. سي تري بيان. الوغ قالك مونطري السؤال الاول قالنا مونطري كو في ان اي سويت اريثميتيك. اشنو قلنا كنديرو؟ كنديرو في ان بلس 1 ناقص في ان. سي بيان. شحال كتساوي؟ الوغ في ان بلس 1 فين نلقاوها؟ ها هي في ان. هاد ان هادي غادي نزيدو لها 1، يعني فين ما لقينا. الوغ نديرو هنايا فين ما لقينا ان نزيدو لها 1، يعني في ان بلس 1 شحال غتعطينا هنا؟ في ان بلس 1 شحال تساوينا؟ يعني او ان بلس 1 زائد جوج، ها هي ان عاوتاني نزيدو لها 1 زائد 1 صافي. الوغ نديروها هنايا، يعني تعطينا او ان زائد 1 على او ان زائد 1 هنا ياك زائد جوج زائد 1 بها ياك. اشنو اخر؟ ناقص هادي ناقص او ان زائد جوج على او ان زائد 1 صافي. هادشي كامل خاصك تحسبو، خاصك تلقاه ار، خاصو تلقاه عدد ما تلقاش او ان. او ان خاصها تمشي. الوغ اول حاجه هاد او ان بلس 1 فين نلقاوها؟ غادي نلقاوها هنايا. ها هي او ان بلس 1 عاطيها لنا في المعطيات، يعني شحال كتساوي لنا؟ الوغ هاد او ان بلس 1 هي هذيك غتعطينا او ان موان 1 على او ان بلس 3 سي بيان بلس 2. الوغ مقسومه على او ان بلس 1 نعاودو هادي او ان موان 3 على او ان بلس 3 هنا موان 1 على 3 زائد 1 سي بيان.
وما ننساوش ناقص في ان. في ان هي هاد القيمه هادي او ان زائد جوج على او ان زائد واحد. بيان صغروا شويه الكتابه باش يكفينا السباس. الوغ غنوحدوا المقام هنا. اجو الا وحدنا المقام هنايا غتعطينا زائد، هنا تعطينا او ان زائد 3، هنا كانت جوج يعني تعطينا جوج في هذه جوج او ان زائد 6، يعني جوج غنضربوها في هذه جوج في او ان تعطينا جوج او ان، جوج في 3 هي 6. سي بيان. وهذا الواحد إلا وحدنا له المقام رديناه او ان بلس 3 على او ان بلس 3. نفس العدد او ان بلس 3 على او ان بلس 3 كتساوي لنا واحد، كتبقى كما هي. الوغ نقدروا نجمعوا هاد الاعداد بجوج هادو، نقدروا نديروهم هنا. الوغ شنو عندنا هنا لتحت؟ عندنا او ان بلس 3، الفوق اش غادي يكون عندنا او ان موان 1 بلس جوج او ان بلس 6. سي بيان. هنا اذا كان عندنا الموان حاجه اخرى، هنايا بقى عندنا الموان نديرو الاقواس تبدل الاشاره، حنا عندنا البلس ما عندنا حتى مشكل. الوغ داكشي غنديرو هنايا او ان بلس 3 غادي نديرو الفوق او ان موان 1 بلس او ان بلس 3. فهمنا صافي. لا واش درنا؟ وحدنا المقام، هادي تمشي مع هادي. ما نساوش هادي ناقص او ان زائد جوج على او ان زائد واحد. صافي. الوغ شحال كتساوي لنا؟ الوغ الا جينا هنايا او ان زائد جوج هي 3 او ان ناقص واحد زائد 6 هي زائد 5 مقسومة. الا جينا نشوفو هنايا او ان زائد او ان هي جوج او ان. سي بيان. واش اخر؟ وناقص واحد زائد واحد هي زائد جوج. سي ناقص او ان زائد جوج على او ان زائد واحد. سي بيان. غنعاودو نوحدو المقام هنايا. كتبان هاد البارتي. سي بيان. كما كنشوفوا الا ضربنا هنا في جوج وضربنا هنا في جوج غادي توحد المقام، يعني نضربو تحت في جوج ها جوج، جوج في او ان ونضربو واحد في جوج هي جوج، والفوق حتى هو نضربو جوج باش ما يوقع والو. هذا عطينا 4 وهنا جوج، حنا ضربنا هنا في جوج جوج، ضربنا فوق بجوج وتحت في جوج، ما غادي يوقع والو. سي بيان. الوغ غنوحد هنايا دابا المقام موحد. الوغ غنديرو جوج او ان زائد جوج. سي بيان. الوغ هادي غنحاولو نخدموها ونشوفو شحال غتعطينا 3 او ان زائد 5 ناقص جوج او ان ماشي زائد 4، حيت كيكون ناقص كنحيدو الاقواس كتولي ناقص 4. سي بيان. الوغ ايكال كتبان هاد البارتي. سي بيان كتبان. الوغ سي بيان 3 او ان ناقص هذا تعطينا او ان ناقص جوج او ان، 5 ناقص 4 تعطينا زائد 1. سي بيان. لتحت إلا عملنا بجوج غتعطينا جوج عامل على او ان زائد 1. كاين ولا مكاينش؟ إلا عملنا بجوج غتعطينا او ان زائد 1. هادي غتمشي مع هادي، شحال غتبقى لنا؟ غتبقى لنا 1 على جوج. واش هذا 1 على جوج ابارتيان ا ار كينتمي ار؟ سي بيان عدد، حيت كيعطينا عدد كنقولوا انها سويت اريتميتيك. هذه طويله شوي ولكن سي بيان باش نفهموا مزيان. هذه كتسمى سويت اريتميتيك. علاش؟ لان عطانا لا غيزون ار 1 على جوج ايكال كينتمي ار. اشنو درنا؟ نعاودو من الاول. درنا في ان بلس 1 ناقص في ان. في ان بلس 1 فين غادي نلقاوها؟ راه ما عاطينهالناش، عاطينا في ان. هاد ان هادي زدنا لها واحد، يعني هاد القيمه هادي فين ما لقينا ان كنزيدو لها واحد. هادي هي هادي غير بلاص ان زدنا درنا ان بلس 1. ها هي ان بلس 1 ان بلس 1 صافي. ناقص في ان هي هاد القيمه جبناها هنايا صافي. الوغ هاد ان بلس 1 فين راها؟ ها هي ان بلس 1 زدينا هادي حطيناها هنايا صافي. هادي زدينا حطيناها هنا، وهادي زدينا بلاصه هادي حطيناها تحت هنايا. هنا كان عندنا جوج وهنا كان واحد. اشنو درنا؟ وحدنا المقام. جوج لتحت ضربناه في او ان بلس 3 حتى الفوق خصنا نضربوه في او ان زائد 3. داكشي علاش درنا جوج في او ان عطاتنا جوج او ان، جوج في 3 عطاتنا 6. داكشي درنا هنا وحدنا المقام. ساهل هادشي. وواحد حتى هي وحدناها المقام. دونك جمعناها طق خدمنا هنا، مشات لنا هذه اختزلنا بعدا وبعدا، حسبنا هنا او ان زائد عطاتنا 3 او ان، هنا 5. دونك هنا جوج او ان كما كتشوف او ان زائد جوج جوج، هنا زائد جوج. دونك درنا هذه ناقص هاد القيمه هذه. شكون هي هذه؟ هي في ان. هنايا باش نلقاو مقام موحد فهمتي ضربنا تحت هنا بجوج صافي. ضربنا جوج واحد ضربنا في جوج، يعني الا ضربنا تحت بجوج كنضربو فوق بجوج. ها هي جوج 4.
صافي واحد المقام خدمنا لقينا واحد على جوج. هنايا عملنا بجوج باش نختزلو بهادو باش يبقى لنا واحد على جوج ابارتيان ا ار. دونك كأن هاد السويت هادي اي اريتميتيك. سي بيان. الوغ غنديرو هنايا ار شحال لقيناها كتساوي واحد على جوج. الوغ صافي غادي نديرو كيستيون جوج. صافي دابا كتقول له لقيتي واحد على جوج دونك هاد السويت هادي اي ان سويت اريتميتيك. الوغ نشوفو الكيستيون 2. الكيستيون 2 كيقول لك ديتيرميني في ان اون فونكسيون دو ان. كما قلنا في البارتي الفايته محينا لي دوني هنايا. اشنو قلنا في ان شحال عطاتنا او ان زائد جوج على او ان زائد واحد. ياك او زيرو شحال لقينا كتساوي زيرو. ديك القيمه ما نحتاجوهاش. صافي. الوغ قال لك ديتيرميني في ان اون فونكسيون دو ان. حط لي هاد الغولاسيون راه ديال سويت اريتميتيك. الغولاسيون ديال سويت جيومتريك راه درناها في البارتي اللي فايته. صافي كتحط القاعده ديالك ديما في ان كتساوي في بي ديما كتحطها للبروف بلس ان ناقص بي فوا ار. سي بيان. ار لا غيزون هو راك حسبتيه هو واحد على جوج. سي بيان عندنا ار. دابا كنشوفوا اشنو عندنا. هاد بي هادي فين نجيبوها؟ ها هي بي اما كتساوي واحد ولا صفر. صافي شكون هو بروميير تيرم عطانا صفر يعني بي غتساوي لنا صفر. هنايا راه بوغ توت ان ابارتيان ا ان ماشي ان ايطوال. وكان عطانا ان ايطوال راه غادي يكون بروميير تيرم هو واحد. شي راه فهمنا يعني هنايا بلاصه هاد بي هادي غتكون صفر. صافي زائد هاد ان هادي راه كتبقى ان لان حنا بغيناها اون فونكسيون دو ان بدالة ان خاصها تكون هاد ان ناقص صفر. بي راه قلنا صفر. ار شكون هي؟ واحد على جوج. سي بيان. في زيرو خاصك تحسبها. ها هي بلاصه ان في زيرو بلاصه هاد ان عوضناها بالزيرو يعني فيما لقيتي ان كتعوضها بالزيرو غتعطينا او زيرو بلس 2 عامل على او زيرو بلس 1. سي بيان. الوغ او زيرو فين نلقاوها؟ ها هي عطاوها لنا صفر. صفر صفر غتعطينا جوج على واحد هي جوج. صافي في زيرو لقيناها كتساوي جوج. صافي الوغ نمحيو هادي. الوغ غتعطينا ايكال جوج بلس ان ناقص هي ان هي واحد على جوج ان. واحد على جوج ان. صافي الوغ هادي هي في ان اون فونكسيون دو ان. حنا لقينا في ان اون فونكسيون دو ان. في ان بدالة ان الشيء اللي قالك حسب كتحطو له تما. سي بيان. الوغ دابا نشوفو لا سوم. الوغ نمحيو هادشي. نتمنى انكم فهمتو شي حياة التمارين وكذا شي سامبل ساهل بزاف. خاص غير التمارين وصافي ويجيك ساهل. صافي غير عاود الفيديو جوج مرات ثلاثة ضبطو مزيان والتمارين نفس لا ميثود كتخدم. صافي كيبقى غير الحساب واش كتعرف تعمل وكتعرف تضرب. هذا هو المشكل اللي غتلقاو. صافي الوغ لا سوم دو تيرم. انا نشوف دابا لا سوم ديال التيرم ديال لي سويت اريتميتيك ما كتبتهاش هنايا. الوغ سي ان اش كتساوي لنا لو نومبر دو تيرم. كنحطو النومبر دو تيرم اللي عندنا. صافي شحال عندنا من تيرم عندنا. صافي الوغ كنحطو البروميير تيرم كنحطوه وكنديرو زائد لي ديرنيير تيرم. لي ديرنيير تيرم مقسومه على جوج يعني الا حطيتي هادي اي تمرين تخدمو. عندنا جوج اشكال كيقدر يعطيوهم لك البروف. يقدر يعطيك على هذا الشكل هذا اس ان يعطيك على هذا الشكل ولا يعطيك على هذا الشكل الجوج. هذا الشكل الجوج هو اللي كتحطو بزاف. ثانيا نشوفو الشكل الاول حنايا اس ان شحال قلنا كيساوي واحد زائد جوج زائد ثلاثة حتى زائد ان. سي بيان. الوغ هادي بغينا نحسبوها شحال تساوي لنا. نطبقو داكشي مكتوب هنا لا نومبر دو تيرم. شحال عندنا من تيرم هنايا؟ عندنا واحد جوج ثلاثة حتى الان يعني عندنا ان تيرم. صافي عندنا ان يعني عندنا شحال من عدد اللي يجي حسابي ها واحد ها جوج ها ثلاثة أربعة ها خمسة ستة حتى الان. صافي إلا عطيتك بحال هكا اس ان كتساوي واحد زائد جوج زائد ثلاثة وحبس شحال من تيرم هنا هو هذا ثلاثة. صافي شي سامبل ثلاثة. صافي هنا راه حد هنا حطينا ان. صافي عامل. صافي هنا ان فوا هنايا عامل نديرو هكا على جوج. سي بيان. الوغ هنا لا بروميير تيرم. لا بروميير تيرم هنا شكون هو واحد ياك بعدا. هنايا لا بروميير تيرم هو واحد. واحد هنا راه بلوس عفوا هنا راه بلوس واحد. صافي لا بروميير تيرم هو واحد بلوس لا ديرنيير تيرم. شكون هو ديرنيير تيرم؟ هو ان. سي بيان. ها هي عطاتنا ان عامل على واحد زائد ان مقسومة على جوج نفس الشيء اللي عطاتنا هنا. هنا زائد داكشي علاش درنا زائد هنا. الوغ نشوفو العلاقة الأخرى. سي بيان.
الوغ اف ان كتساوي لنا او 0 بلس او 1 حتى بلس او ان. ثانيا انت راه كتكون في التمرين خادم او ان وعندك او 0، عندك القيم ديالهم صافي. انت كتجي هنايا لو غولاسيون ديالنا اشنو كنحطو لو نومبر دو تيرم. شحال عندنا من نومبر دو تيرم؟ هنا فين كاين مشكل، شوف معايا راه بادي من الصفر، هنا راه بدينا من الواحد، داكشي علاش قلنا نومبر دو تيرم ان. هنا راه بادي من الصفر، يعني الصفر راه بحال قلتي واحد جوج ثلاثة، كيما كنشوفوا هاد واحد خد جوج جوج ثلاثة، هاد ان غتكون ان بلس ان، يعني شحال من تيرم عندنا هو ان بلس ان، ان بلس ان صافي. شحال عندنا من عدد ديال او ان؟ نجي نحسب واحد جوج ثلاثة أربعة خمسة ستة حتى الان ان بلس ان. هاد ان هذا راه ان بلس ان صافي. العدد اللي عندنا لو بروميير تيرم غنشوفوا لو بروميير تيرم عندنا هو لو بروميير تيرم هو او 0. ها هو لو بروميير تيرم حطينا هنا او 0 بلس لا ديرنيير تيرم. لا ديرنيير تيرم هو او ان صافي مقسومه على جوج. صافي مقسومه على جوج. سي سامبل، درس بسيط. يعني كتطبق هادي كتحفظها، خاصك تكون حافظها صافي. اي تمرين كتخدمو كاين بالنسبه هنايا سويت اريتميتيك وكاين العلاقه بالنسبه سويت جيومتريك صافي. نتمنى لكم حظ موفق في الدراسه ديالكم، ونتمنى انكم فهمتوا هذا الشيء مزيان. نتلاقاو في درس جديد ان شاء الله بالنسبه لسويت.